اصحابنا واحيانا احنا كمان بنكون بنساله ومش عارفين اجابته، لانه غالبا خايفين نعرف اجابته ايه. لو احنا كنا مرتبطين وسبنا بعض ينفع نرجع نبقى اصحاب؟ طب بعد وقت قد ايه وايه ممكن يبقى شكل العلاقه وايه حدودها؟ احنا النهارده بقينا عندنا علاقه عاطفيه، وهنتكلم عندنا عنوان كده فاكرينه بالعناوين اللي قلناها بالاول. احنا هنتكلم عن النضوج، وهنتكلم عن الصداقه، وهنتكلم عن العلاقات العاطفيه. فهنيجي شويه اكتر للي حضرتك بتقوليه ده، بس هجاوب دلوقتي عشان مش عايز اتهرب من السؤال. احنا كنا اصحاب وبقت تحولت الصداقه دي الى علاقه عاطفيه، وبقينا بنحب بعض، وبعدين لقينا نفسنا لا نصلح للزواج. احنا ينفع نبقى اصحاب؟ ما ينفعش نبقى متجوزين، بس احنا دلوقتي مش اصحاب ومش متجوزين، احنا دلوقتي عندنا علاقه ايه؟ عاطفيه، بنحب بعض. خلاص كده؟ سؤالك ينفع نرجع اصدقاء ولا ما ينفعش؟ صح؟ ده السؤال؟ مقتنعه ان ما ينفعش. ينفع نرجع اصدقاء. امتى؟ لو ما بقاش عندنا مشاعر تجاه بعض. تاني، احنا كنا اصحاب بس ما فيش مشاعر. بقينا اصحاب وعندنا ايه؟ مشاعر. ينفع نرجع اصدقاء؟ ينفع، لما المشاعر بتاعتنا تحصل لها ايه؟ تروح. كويس؟ تروح، لازم الشعور تروح عشان نرجع بقى اصحاب. اصحاب وعندنا مشاعر يبقى مش اصحاب ولا ايه؟ صح ولا غلط؟ انا بحسبها كده. ها يعني صداقه زائد مشاعر بقت حب. ها صداقه ناقص مشاعر تبقى ايه؟ تبقى صداقه. حب ناقص مشاعر تبقى صداقه. صح كده؟ ماشي. ينفع نبقى اصحاب بس بشرط غياب المشاعر. وهل ده بيحصل؟ لو احنا، ما ده اللي بسأله، احنا كنا بنحب بعض قررنا ما نتجوزش، فقلنا لازم نسيب بعض بس نرجع اصحاب، رجعنا اصحاب وعندنا مشاعر يبقى سيبنا بعض؟ يبقى ينفع انا افكر في حد تاني؟ ينفع هي تفكر في حد تاني؟ لا، يبقى احنا ما سيبناش بعض. عشان نرجع اصدقاء لازم نسيب بعض خالص لغايه لما مشاعرنا يحصل لها ايه؟ تروح. ولما تروح مشاعرنا ينفع نرجع ايه؟ يبقى ينفع نرجع اصحاب. لما مشاعرنا ايه؟ تروح. مش عارفين هتروح في 6 اشهر، في سنه، في 6 سنين، في 10 سنين، لما تروح نرجع اصحاب. هو ده بيحصل طول ما احنا مع بعض. طول ما احنا مع بعض المشاعر هتفضل ايه؟ موجوده. يبقى احنا ما عملناش حاجه. يا ابو زيد ما غزيد. ما غزيد. طيب ساعات ناس بتضطر تتمسك تاني بالعلاقه العاطفيه ديت لجاستن، هي مش عايزه تخسر الحد ده كانسان كصديق. ما هو مش ما دام انا متمسك بالعلاقه العاطفيه يبقى عمره ما هيبقى ايه؟ صديق. هيبقى ايه؟ حبيب. لا، ممكن العكس. ممكن انا مش متمسك بالعلاقه العاطفيه بس انا متمسك بالشخص وبالانسان. كويس. بس الشخص ده بيحبني فانا متمسك ان افضل انا قادر ابقى صديق وهو مش قادر يبقى صديق، نعمل ايه؟ نسيب بعض؟ حرام عليا. انا قادر ما يبقاش عندي مشاعر وقادر ابقى صديقي وهو مش قادر يعمل كده، يبقى رحمه بيه وحبا ليه لازم اعمل ايه؟ اسيبه لغايه لما هو مشاعره تتحول الى صديق، نرجع اصدقاء.